عليكم الحبيبات ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مزيانين؟ واش كتعاودوا؟ كلشي بخير؟ كنتمنى ان شاء الله يلقاكم هاد la vidéo باتم الصحة والعافية كالعاده. المهم البنات، انا رجعت معكم عاوتاني الروتينات ديالنا، والمهم كالعادة كي ولفتو كتشوفوني في القناه. المهم كنتمنى هذا الروتين ديال اليوم يعجبكم. كما كتشوفوا اليوم غادي ندوز باش المهم غنصايب الغدا وغنصايب واحد les mini cakes. المهم خليكم معايا، كنتمنى ان شاء الله يعجبكم la vidéo، تفرجوا من الاول حتى للتالي وديروا لنا les likes وال partage فضلا وليس امرا، واللي ما مابونيش في القناة يتابونا ويفعل الجرس باش يوصلكم اي جديد. ومح عليكم، يلا. المهم البنات، هنايا كما كتشوفوا هنا تقريبا راه كانت شي 12 ونص ولا 12 وقيله على ما كنظن. المهم هنايا راه خرجت بنتي من المدرسة وخصها ترجع مع الجوج. المهم هانتوما كما كتشوفوا كانت شي 12 وقيله قل ربع هكاك ولا 12. المهم كنصب بسرعة بسرعه. المهم كما كتشوفوا معايا تما درت واحد الصدر ديال الدجاج. المهم بحكم غير انا وبناتي بجوج، درت واحد الصدر ديال الدجاج، قطعت عليه واحد البصله كما كتشوفوا تمايا. Déjà خلاص راني نقيت الخضره، هانتوما كما كتشوفوا درت شوية ديال الابزار، شوية ديال الخرقوم، شوية ديال سكينجبير. وما تنساوش البنات بقاو تضيفوا في الاكل ديالكم القزبور اليابس اللي مدقوق، زوين زوين في الماكلة بزاف، راه زوين بالنسبة للناس اللي عندهم الامعاء، اللي عندهم المعده، راه المهم راه زوين. انا والله الا كناكلو حيت بحكم عندي مرة مرة راكم عارفين كي عندي مشكل ديال هكا قولوا العصبي، يعني وليت كنرتاح كناكل الماكلة انا مرتاحه، زعما كيخفف عليك هكا حتى الا المهم ما كيهيج ليكش هكا قولوا ولا شي حاجه، وزوين حتى للمعده. المهم بالنسبة للناس اللي ما كيديروش، بقاو تضيفوه في الاكل ديالكم، راه زوين. انا راه كنضيفو سواء في مرقه، طاجين، حريره، في اي حاجة راه كنضيفو، راه زوين زوين بزاف. المهم هنا كما كتشوفوا غادي نقلي الكوكوت ديالنا كما كتعرفوا. المهم مرميطه عادية المرقه كما كتشوفوا هنايا. راه هنايا راه بنتي اللي بغات المرقه، قالت لك ماما درت كديري لنا غير الطاجين والحوت وهذا، المهم ديري لنا ماما عافاك شوية اليوم الكوكوت. صافي ودرت المرقه في الكوكوت، بغاو المرقه. ايوا راكم عارفين الصغار كيبغيو المرقه في هكايا في الكوكوت، كيبغيو يدوزوا الخبز. المهم هنا صافي وضفت هنايا قزبور والمعدنوس كما كتشوفوا معايا. خلاص درت شوية الزيت العود والزيت الرومية. خلاص زيت العود انا ما كتخطانيش من الدار نهائيا، شي حاجة اللي ما كنستغناش عليها بتاتا. المهم هنا درت واحد الشليضه كما كتشوفوا معايا. هنايا قطعت الخيار، قطعت مطيشه، حيدت لها دوك المهم دوك الحبيبات اللي كيكونوا فيها لداخل، حيت الا درتو داكشي في الشلاضه غتولي ديك الشلاضه تما à piscine. المهم درت شوية ديال البزار وشوية ديال زيت العود وشوية ديال الخل وشوية ديال المليحه. صافي وانا هنا راه بغيت نضيف l'avocat، لقيت بنتي كلاتها. ضيفوا حتى l'avocat راه كتجي زوينة زوينة مع هاد الشلاضه. وكنضيف شوية ديال المعدنوس، غير ما كياكلوه لياش. الا درت المعدنوس ما كيبغيوش ياكلوا ديك الشلاضه، كيبقاو ينقيو فيها غير المرقه، وراه كيبداو ينقيو فيها داك القزبور والمعدنوس. المهم صافي هنايا راه طاب الغدا. وجدت كما كتشوفوا الشليضه ديالي هكا في الطبيسيلات. صافي وغادي نحط لهم يتغداو. وما نقول لكمش البنات، هاد الايامات عرفتي الخضرة وكاع المواد الغذائية كاع الخضرة كلشي شاعله فيه العافية الصراحه. الدرويش اخوتي ما عنده فين يعيش في هاد الغلاء هذا اللي واقع دابا، وهذا الشيء راه الناس مساكن كيعانيو بزاف والله العظيم. الا كيجيو الناس هكا جايبين ال sac يتقداو داكشي، كيعاودوا مساكن يرجعوا خاويين، يعني كيلقاو القضية يعني زايدة بزاف. ايوا واش غنديروا؟ اش غيدير الانسان؟ اللهم تعالى يدير شي تاويل الخير وصافي. وتعازينا الحارة مرة اخرى لاخواننا السوريين والتركيين، يا ربي ترحمهم وتغفر لهم وتجعل مثواهم ان شاء الله الجنة يا رب العالمين. المهم هنا البنات كما كتشوفوا معايا بعد ما تغدينا، المهم كانوا شي كويسات تما، شي تخربيقات راكم عارفين. راه déjà خلصت غسلت داك الطبسيل فاش كلينا والطبيسلات، عاد نسيت بانني بغا نصور، عاد رديت الكاميرا كنصور عاود من جديد. المهم ما تديوش عليا، مع دابا عاد رجعت لهاد الروتينات، شي كنصورو شي ما كنصوروش شي كنزقلو. المهم ما تديوش على اختكم، قبلوا عليها وقبلوا على la vidéo ديالها وصافي. المهم البنات، هنا روتين ديال اي امراة مغربيه، ما كاينش شي امراة مغربية ما كديرش هاد la routine هذا في الكوزينة ديالها. راكم عارفين الكوزينة وشغال الكوزينة ما كيساليوش، والله العظيم ما كيساليو البنات. عرفتي كتغسلوا الحاجة كديروا هكا كتلقاهم بحال كيولدوا، والله العظيم. هذا يجبد كاس، هذا يجبد طبسيل، هذا وراكم عارفين تبارك الله وليداتنا ما كاين غير جبد وحط تمايا. المهم صافي، المهم هذوك الزليفات بقاو من الصباح. كنت صايبت الحريره بالليل وبقات تما، فطروا بها الصباح وداكشي. المهم بقاو دوك القشوع وداكشي حتى غسلتهم، هانتوما كما كتشوفوا تمايا. المهم ندوز هاد الموعنات ونرجع معكم الزينات ديالي. واخيرا البنات صافي صاليت دوك الكج ديال القشوع. شكون ما كتبغيش فينا هاد اللحظة هادي، كتحس بالسعادة فاش كتشوف ال potager. خوا من القشوع. المهم انا صافي البنات دزت نصايب معكم واحد les mini cakes، كنعمرهم بواحد la sauce ديال الشوكولا. المهم تما عندي واحد قبيصه ديال الملح، جوج بيضات، كاس ديال سنيده كما كتشوفوا معايا تما. مهم درت هنا، مهم كاضافه درت هاد السكر ديال الزهر. المهم ممكن تكتفيو غير بفانيلا سوا سائله ولا هاد ال vanille هكا اللي كيكون سكر. المهم الاضافات كيبقاو داك على حساب كل واحد والنسمه اللي كيبغي. المهم انا ضفتهم بجوج، المهم درناهم بجوج، الله يدير الخير. المهم هانتوما كما كتشوفوا صافي، كان دائما الكيكه كما تعودتوا ولا اي كيكه، يعني خص دائما يتضرب البيض مع السكر حتى كيتبدل اللون ديال داك البيض كما كتشوفوا معايا تما. وصافي هنا استعملت غير الطراب اليدوي، ما فيا ما يجبد اخوتي عاوتاني دوك ها طرابها حتى كتلقاو ال potager صافي عمر. المهم قلت صافي ماشي شي حاجه، علاش غادي نجبدو؟ صافي استعملت غير هذا. هنا ضفت كاس ديال الحليب، كما كتشوفوا معايا هنايا ضفت كاس ديال الحليب، وغادي نضيف كاس ديال الزيت. مهم وممكن تضيفوا شي هكا قشر ديال الحامضه الا كيعجبكم، ولا مهم على حساب. ممكن بلاصة الحليب ديروا هكا كاس ديال الليمون، راه حتى هو كيجي زوين. المهم ابدعوا، كل واحد كيضيف الاضافة ديالو، صافي هادشي اللي كاين. المهم كنشاركوا معكم الاخوان الروتين ديالنا بدون تصنع، بدون حتى شي حاجه. المهم هنايا راه كانت العشية نصايبهم وغيبقاو نيت يعني الغد ليه تدي منهم بنتي للمدرسه. كما كتعرفوا الوليدات كنبغيو شي حاجة هكا نصايبوها لهم يديوها معاهم للمدرسه. المهم هنا البنات ضفت الخمارات كما كتشوفوا هنا. الا ما بغيتوهمش يجيوكم طالعين بزاف ضيفوا غير واحد الخميره ديال، انا ضفت تما وقيله ديال 8 غرام، 8 غرام. انا ضفت جوج حيت كبان ليا دوك les moules الصغار فاش غندير الكيك كيبانوا لي بحال طالعين شوية عاليين. المهم صافي البنات هنايا راه دزت كنضيف الطحين بطبيعة الحال ديال ال force. انا راه ديما كما قلت لكم تيكون عندي مغربل في واحد البواطه تما وكنحطو، كيجيني ساهل في الاستعمال. المهم هنايا بالنسبة لهذا الخليط اللي استعملت مع كان البيض شوية كبير وهذا، يعني استعملت 2 كيسان ونص ديال ال force، يعني 2 كيسان ونص ديال ال force. صافي وكنحرك داك الخليط ديالي كما كتشوفوا تمايا. المهم انا بغيتو تضيفوا الكاكاو ضيفوا الكاكاو، بغيتو تضيفوا هاد الحبيبات ديال الشكلاط هادو، هاد les vermicelles. انا ضفت غير les vermicelles بحكم انني غادي نعاود نعمر دوك les moules مع دوك les moules ديال ها انتم كما كتشوفوا ديال ال moule العجيب هاد الصغار هادو الفرديين، صراحة كيجيو زوينين في المنظر، كيجيو غزالين، وحتى بالنسبة للوليدات كتحفزوهم هكا ياكلوا الكيك، ماشي بحال العادية اللي كنديروا لكم، كتعرفوا التقليدية تنطيبوها في moule واحد ونقطعوها بالموس. هادو بعدا كيتحفزوا كيلقاو هكا صغيوره، المهم انت هكا كتعجبهم انهم ياكلوها ولا يديوها معاهم ولا. المهم وبالنسبة لهداك باش كنهزو la glace وداك الشيء كيجي عملي بزاف بالنسبة les cakes ولا بالنسبة كاع لهادو اللي كنعمر بحال هكا كيجيني عملي بزاف، ما كيزلع علياش، ماشي بحال المعلقه، كيجي عملي صراحة بزاف. البنات اللي ما عندهمش لقيتوه غير خذوه راه زوين بزاف. المهم كيستعمل la glace بحال هكا تعمروا شي حاجة هكا صغيور كيجي عملي، ما كيزلعش لينا هكا في الجناب ويجلخ لينا الدنيا كما راكم كتعرفوا. المهم انا صافي راني عمرتهم وغندخلهم الفران اللي déjà شعلته على 180 درجه من سخون بعدا، وكنشعل غير لتحت وكنخليهم حتى كنشوفهم الحموريه طلعت لهم من الجناب، كنعاود نشعل عليهم من الفوق. المهم راكم عارفين الطياب ديال الكيكه راه تبارك الله كلشي كيعرف يصايب هادشي، غير المهم كل وحده فينا كتشارك معكم الطريقة ديالها وصافي. هنا المهم دزت درت جوج كيسان ديال الحليب، 4 المعالق ديال سنيده، وجوج كيس جوج عفوا جوج معالق ديال النشا كما كتشوفوا معايا تما. وغادي نضيف واحد جوج ساشيات ديال الكاكاو، يعني بالعبار بالمعلقه، يعني جوج معلقات كبار ديال الكاكاو كما كتشوفوا معايا. هانتوما هاد اقبال هذا عندهم الكاكاو فن صراحة الله، هاد la marque هادي ديال اقبال عندهم هاد الكاكاو هاد الشيء صراحة زوين، هاد الشيء ديال الحلويات. المهم انا كنردو فوق البوطه كما كتشوفوا معايا، غادي نحركو. المهم هنا بالنسبة انا اللي بغى يضيف هنا كاضافه راه غادي نضيف الشوكولات، يعني انا ما مسالة ليا الشوكولات هكا المربع. بقى ليا غير دوك les pépites chocolat زدتهم. المهم ديروا نتوما هكايا الشكلاط المربع، ضيفوا القدر اللي كتبغيو، المهم على حساب. المهم هنا درت انا غير les pépites chocolat. كاين اللي ما عندوش يزيد غير داك دانيت ديال الشكلاط حتى هو ضيفوه، راه كيجي المذاق ديالو زوين. ودرت واحد نص معلقه كبيرة ديال الزبدة هنايا. هنا صافي les mini cakes راهم وجدوا من الفران كما كتشوفوا معايا. مهم هكا خرجتهم، فكيتهم من دوك les moules صافي، وكنعمرهم بديك la sauce. راه كيجيو البنات خطيرين، تيجيو زوينين بزاف. كنتمنى ان شاء الله تجربوهم ويعجبوكم ان شاء الله يا ربي. كما كتشوفوا معايا هنا البنات. المهم صافي غادي نعمر دوك les mini cakes. هانتوما كما كتشوفوا زينتهم شوية بدوك vermicelles ديال الشوكولات. اللي ما عندوش يدير حتى دوك الطروفه ديال الكركاع. البنات كان هذا هو الروتين اليوم. يلا بسلامه عليكم، ما تنساوناش ب les likes وبال partage.